السلام عليكم، مرحبا بكم في عالم سليمان. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مبروك، الله يدخل عليكم الصحه والسلامه باش ما تمنيتو، ورمضان مبارك سعيد علينا وعلى جميع الامه الاسلاميه. المهم قبل ما نبداو بلا فيديو نبداو بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم ساندويتشات لمرضى السكري، لمقاومه الانسولين، للناس اللي متبعين الريجيم. المهم كنتمنى تشوفوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرا. الا عجبكم ما تنساوش خاصكم من لايك وبارطاج، جزاكم الله خيرا. هنايا غناخذ الضرب الكهربائي، غندير فيه 3 الكيسان ديال الماء مع عادي من صنبور. المهم هاد الخبيزات حصريا على قناتي، اول مره كنديرهم، جاو زوينين، قلت غنشاركهم مع المتتبعين ديولي. بدون دقيق ابيض. هنايا غادي نحتاج شوفان. الشوفان داك اللي كيكون غليظ، يعني تكون الحبه ديالو غليظه. درت زلافه 3 الكيسان ديال الماء وزلافه صغيره ديال الشوفان، ضفتها وغادي نشوف الا بان ليا الخليط خفيف بزاف غادي نزيد. هنا درت شويه ديال الملحه حسب الذوق، وغادي نضيف هنايا 2 معالق ديال زيت الزيتون. الاولى راه درتها وكانت كيفاش تقطعت ليا، ما عرفتش كيفاش تقطعت. المهم 2 معالق ديال زيت الزيتون، شويه الملح حسب الذوق. كيف ما كتشوفوا ما غندير فيهم لا خميره لا حتى شي حاجه، غير الملحه وزيت الزيتون صافي. وغادي نطحن من غير يبان ليا الخليط راه خفيف شويه، غنزيد الشوفان باش يجيني بحال الخليط ديال البغرير. صافي هنايا راه بان ليا خفيف شويه، غادي نضيف شويه ديال الشوفان صافي. وغادي نعاود نطحن كيف ما كتشوفوا. المهم طحنوا بميكسور هاد الضرب الكهربائي اللي عندكم. انا درت مولينيكس نطحن فيها كل شيء. وهنا غادي نشوف الخليط واش شويه تقال ليا ولا لا. هنا كان شويه باقي خفيف، واحد شويه زدت الكميه بحال اللي درت 3 الكيسان ماء وجوج زلافات ديال هذا الشوفان، وكيمشي زليف كبار يكونوا متوسطين. صافي. وغادي نطحن مزيان، راه كيولي ليا الخليط بحال ديال البغري، كيكون ما ثقيل ما خفيف. هذا هو القوام ديالو كيفاش كيكون. صافي كيكون ثقيل واحد شويه. غادي نديرو هنايا في هاد البواطه صافي. وغادي نبدا نطيب فيه تمتم، يعني ما نخليه ما احتملات فيه لا خميره لا حتى شي حاجه. وصراحه كيجيو زوينين هاد الخبيزات ولا كيف ما بغيتو تسميوهم. المهم درتهم انا ساندويتشات، درتهم في وجبه غداء، ممكن ديرهم في وجبه عشاء، ممكن توجديهم في رمضان راه ما بقى لي والو. الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ولا فاقدين لا مفقودين يا ربي امين. صافي هنايا غناخذ المقله اللي ما كتلصقش نهائيا، صافي درتها فوق البوطه على نار مهيله كيف ما كتشوفوا. ودرت مغرف ديال الخليط، وغادي ندير فوق منه هذاك الحبه السوداء. غادي نزين بالحبه السوداء من الفوق، كيجي عاطي منظر زوين وكيجيو زوينين بحال ماشي بحال البغرير، بحال داك المخنفر. وهما خبيزات تقدري ديري ليهم ساندويتشات، تقدري تغمسي بيهم، تقدري تاكليهم هكاك. المهم صالحين لمرضى السكر واللي عندهم هكا دايرين انسولين ولا متبعين الريجيم ولا دايرين صيام متقطع. المهم هاد الخبيزات راه صحيين 100%. صافي هنايا من بعد ما بدات كتنشف ليا من الفوق، صافي كنقلبها على الجهه الاخرى. دايره هنا 2 مقلات باش دغيا كنسالي. صافي درتها في المقله الكبيره الاخرى، ودرت عاوتاني وحده اخرى، وتكون النار مهيله باش ما كتحرقش ليكم. وكندير فوق منها السانوج او الحبه السوداء، او ما شنو تيقولوا لها في الدول العربيه، الحبه البركه ولا. المهم تزينوا باش ما بغيتو تخليهم هكاك، ما ديروش هاد الزراره، ما ديروهمش ماشي مشكل. بغيتو ديروا زنجلان، بغيتو ديروا داك زريعه الكتان اللي بغيتو. المهم انا عجبوني هاد لي ساندويتش اللي درت اليوم، وما طلعوا لي لا سكر لا حتى شي حاجه. يعني صالحين الناس اللي دايرين هكا الانسولين، كياخذوا الانسولين، ولا الناس اللي متبعين هكا الريجيم، ولا الناس اللي تياخذوا الدواء. المهم هادو صحيين 100%. صافي هنايا راه كنبقى نقلب فيهم ونعاود نقلب نعاود نقلب، راه كيتنفخوا ليا واخا ما فيهم لا خميره لا حتى شي حاجه، راه كيتنافخوا صافي. نجيب الاخرى حتى هي من بعد ما قلبتها غادي نديرها في المقله، وكنبقى نكمل على هاد الطريقه حتى كنكملهم كاملين. راه كيجيو فنين شهوه منهم، غير جربوهم وسجليهم عندك اختي في هكا رمضان، ولا ديريهم هكا في السحور ان شاء الله، تسحري بيهم ولا توجديهم في طابله الافطار.
مع كويس ديال العصير ولا اتاي مسوس. صراحه كيجيو زوينين وبنان ما تشبعوش منهم. صافي هنا كنشد هاد سباتيل كنبقى نورك عليهم فحال هكا باش يتنفخوا ليا باش كيتحمروا ليا من الجوانب ومن كل شيء. هنا راه بديت كنورك عليهم بسباتيل وبداو كيتنفخوا ليا. كاين شي وحدين تنافخوا بزاف، ممكن تحليهم من الوسط وتعمريهم، ممكن تاكليهم هكاك، المهم كيف ما بغيتي تاكليهم لك هي الاختيار. المهم انا جبتهم لكم صحيين 100%. كنتمنى يعجبوكم، كنتمنى خوتي وخواتاتي اللي شاف هذا الفيديو وعجبوه يخلي لي التعليق يكون زوين وبارطاجي لي الفيديو الناس اللي حبابتهم الفائده وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وكنتمنى يكونوا كيعجبوكم هاد الوصفات الصحيه وهاد الوصفات ديال المرضى السكري. وانا مع الامكانيات من يكون عندي الامكانيات راه نحط لكم وصفات زوينه ديال السكر، وكنتمنى التشجيع ديالكم والدعم ديالكم. المهم سمحوا لي على الازعاج، ولادي هنا كيلعبوا حدايا يعني ما لقيتش كيفاش ندير باش نمونطي الفيديو، اضطريت انني نمونطي باش نلوحو. نتوما كتعرفوا المهم صحاب القنوات كيعرفوا الا ما لحتيش يوميا راه كلشي كينزل لك الاسهم كيطيح ليك وصافي القناه ما بقاش كتعرف. خاصك تخدمي على قناتك يوميا، تلوحي يوميا باش هكا القناه ديالك تعرف. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه تنفخوا ليا هذوك الخبيزات راه كيتنفخوا، وكنبقى نحرك فيهم ندور فيهم نقلب ونشقلب حتى كيتحمروا ليا من الجوانب بجوج ومن الجهات بجوج. صافي وكنحيدهم. صافي هنايا هادي راه طابت ليا حيدتها. صافي غنكمل الكميه اللي باقا عندي. صافي المهم هنايا راه كملت وبقاو ليا غير هادو كيما كتشوفوا راه كيتنفخوا. راه الفيديو كيبان لكم. المهم راه كيتنفخوا ما فيهم لا خميره حتى شي حاجه غير الملح والزيت وكيتنافخوا ما شاء الله. شوفوا صافي بقاو ليا غير هادو غنحيدهم ونشارك معكم ان شاء الله الحشوه. صافي هنايا راه كملتهم. شوفوا كيفاش جاو زوينين، جاو محمرين. راه جاو محلولين من الداخل، ممكن تعمروهم من الداخل. انا غادي ندير لهم طريقه اخرى. صافي هنا غادي ندهنها بالفرماج ولا جبن ولا اي حاجه عندك، ولا داك المايونيز ديال مرضى السكري اللي كنت شاركته معاكم. صافي هنا درت الخس، درت مطيشه، وغادي ندير صدر ديال هكا صدر الدجاج. صافي وهذا هو الساندويتش ديالي. المهم بغيت ننوع في هكا في الساندويتشات. هنايا غادي ندير شكل اخر، غادي ندهنها هكا بالفرماج ولا جبن كيف ما قلت لكم. غندير ندير الخس، غندير مطيشه، وهنا غادي نقطع هذاك السوسيس مربعات صغيره، ولا صدر الدجاج ولا الطون ولا كفته ولا اللي عندك باش ما بغيتي تعمري عمريهم ماشي مشكل. هكا تاكلي غير وحده هكا في السحور، في وجبه سحور ولا في وجبه عشاء ولا وجبه الغداء غادي تشبعك وما تطلع لك لا سكر لا حتى شي حاجه. مع كويس العصير ديال يكون صحي ولا اتاي مسوس ولا هكا راه كتحسي بالشبع. صافي غادي نزيد وحده اخرى معاكم. وكانت هذه وجبه غداء ديالي، غادي ناكل. انا كليت جوج الحمد لله وما طلعت لي لا سكر لا حتى شي حاجه. ولكن مع الدواء ديالي ضروري تتبعوا الدواء ديالكم. انا راه بعد النوبات كنتبع ريجيم ما كناخذش دواء نهائيا، كتكون مقاده. بعد المرات ما كنديرش ريجيم. والله شافينا وشافي جميع مرضى المسلمين. مع السلامه حتى الفيديو الجاي.